السلام عليكم. بالنسبه لهذا الفيديو هذا غنديرو فيه واحد الاكزرسيس دابليكاسيون. هاد الاكزرسيس دابليكاسيون غنطبقو فيه كاع لي بروبريتي اللي درنا في الوا دو كومبوزيسيون انترن، يعني لا ديفينيسيون ديال الاليمون نوتر، لي زيليمون سيميتريزابل، اي لاسوسياتيفيتي، لا كوميوتاتيفيتي. ولكن قبل ما نبدا غنزيد واحد البروبريتي اخرى اللي هي لا ريغولاريتي ديال الوا دو كومبوزيسيون انترن. شنو هي لا ريغولاريتي؟ راه ديجا شفناها في الاقسام الاخرين، بحال باغ اكزومبل قلنا لا سامبليفيكاسيون ديال اليمون. دونك هاد لا سامبليفيكاسيون راه في حد ذاتها راه هي لا ريغولاريتي ديال لا لوا. سيتادير كو الا خدينا باغ اكزومبل 2 الا خدينا ار ميني دو لوا برودوي وقلت لكم 2 فوا اكس 2 فوا اكس 2 فوا اكس ايكال 2 فوا y. دونك واش عندنا لو دغوا نسامبليفي باغ 2؟ هنا غتبان لكم شويه بديهيه، عندنا لو دغوا، ولكن قبل الا مشينا قلبنا على لو فون ديالها ما يمكنش. علاش؟ لان خاص يكون هذا البرودوي هذا يكون ريغوليي. يعني باش يكون ريغوليي عاد ديك الساعه ندير هذه الحق نسامبليفي. مي ار اصلا عندنا حنا ار ميني دو لوا برودوي، راه البرودوي هذا اللي ريغوليي سور لونسومبل ار. داكين دونك شنو هذا لا ريغولاريتي؟ نمشي 2 مع 2 كيبقى ليا اكس ايكال y. دونك لا ديفينيسيون ديال لا ريغولاريتي ديال اليمون، دونك الا خدينا او ان ensemble muni d'une étoile, c'est-à-dire un magma, donc on dit que quoi? On dit que l'étoile est régulier. Donc si et seulement si pour toute A appartienne à E et pour toute XY appartienne à E, il a qu'un A étoile X égale à A étoile Y, cela implique quoi? A étoile X égale à A étoile Y, cela implique que X égale à Y. Et de même, on va dire la condition de la commutativité, on va l'inverse, il y a X étoile A égale à Y étoile A implique que X égale à Y. Donc, il a la loi elle est commutative, يعني حدا فيهم اللي غنديمونطريو. إلا ما كانش كوميوتاتيف غاديك الساعة غنوليو اوبليجي نديمونطري هادي ونديمونطري هادي. دونك هاد لا ديفينيسيون إلا خدينا هاد الإيطوال هو البرودوي، غنطيحو في A فوا إكس، غنطيحو في A فوا إكس إيكال A فوا Y. ولا هاد البرودوي هذا ديفينيسيون R. واش عندي الحق نسامبليفيي باغ A؟ لا، لان علاش في البرودوي راه ما شفتو لي زيليمون سون سيميتريزابل في ار. علاش؟ لان ما عنديش الحق نسامبليفي بار زيرو. دونك لاحظوا معايا بان ا ايغال سولا امبليك كوا كو اكس ايغال ا y افيك بيان سور كو ا يكون ديفيرون دو زيرو. متفقين؟ دونك هنا اش كنلاحظوا بان تو لي زيليمون ماشي ريغوليي سور ار ميني دو لوا برودوي. دونك ديك الساعه راني كنقصد لا سون، دونك ميني دو لوا برودوي. دونك الا خدينا هذا البرودوي هذا درنا لا سامبليفيكاسيون بزيرو راه امبوسيبل. دونك بالنسبه للصوم ديك الساعه الصوم كيكون ريغوليي بور تو لي زيليمون ديال ار. دافقين؟ هذا بالنسبه لا ريغولاريتي. دابا غنرجع ليكزيرسيس ديالي. شنو كيقول الا خدينا واحد لونسومبل واحد ماغما ار ميني دو ايطوال، وهاد الايطوال هو واحد لونسومبل ديفيني دو ار كهو ار ا فالور دون ار associé chaque x y par x étoile y égale à x plus y plus 1 demi x y. قال montrer que l'étoile est associative et commutative. Donc la question الاولى باش démontrer l'associativité شنو غنقول toujours soit x y z appartiennent à eux اللي هي عندنا هنا r. donc نكتبوا r سيدنا. donc tel que on a quoi? on a x étoile parenthèse étoile y étoile z هذه par définition اش غاديكون هي x étoile parenthèse. شنو هي y étoile z؟ y étoile z دو غاديكم هي y plus z plus 1 demi xy. دونك هذا وحده هو الطوب لا فالور ديالو. دونك هذا عاوتاني غيجي له غو ديال غرونت اكس. دونك هذه اللي سميتها هي اكس ايطوال غرونت اكس. هذيك غرونت اكس هي هاد لا فالور هذه. من بعد غنطبق لا لوا على هذا. اش غيعطيكم؟ هي اكس بلس غرونت اكس بلس 1 دمي تي اكس غرونت اكس. ومن بعد غنعوض هاد غرونت اكس بلا فالور ديالها اللي هي شحال؟ اللي هي دونك غنرجع على المثليه. دونك غيعطيكم هي اكس بلس y plus z plus 1 demi xy plus 1 demi facteur de quoi? X facteur de quoi? de هاد لا فالور اللي هي y plus z plus 1 demi xy. من بعد غندير لا ديستريبيسيون ديال هذا. اش غيعطيكم؟ هي x plus y plus z plus 1 demi xy plus 1 demi xy plus. دونك هنا دونك هي هذيك ما كاينش شي غلط، ما غلطناش. دونك هنا غلط. دونك ماشي اكس y لان كندير لا لوا y زد. دونك يعطينا y بلس z بلس
x, y, z. Donc هنا غلط. Voilà. هنا y, z. Donc هنا y, z. Voilà. دابا مزيان. Donc اش يعطيكم هذا y, z. Donc اش يعطيكم هي 1 demi xy plus 1 demi xz plus 1 quart x y z. شنو درت؟ عوضت هذه درت لا ديستريبيسيون ديال 1 demi x باغ هاد لي تيرم هادو لقينا بالجباله. دونك اشنو لقينا واحد الفالور ريزولتا فينال هي هادي. دونك غنكادريها وغنسميها باغ اكزومبل 1. من بعد غنمشي نحسب لوطخ كوتي شكون هي اكس ايطوال y اونتر بارونتيز ايطوال زد. هادي باغ ديفينيسيون غنعوض اكس ايطوال y بلا فالور ديالها اللي هي باغ اكس plus y plus 1 demi xy étoile z. من بعد غنطبق لا لوا على هذا. اش يعطيكم؟ يعطيكم هي x plus y plus 1 demi xy plus z plus 1 demi z facteur de x plus y plus 1 demi xy. دونك راني طبقت لا لوا يعني لا ميم مانيير بلا ما نضيعوا الوقت يعني نفس الشيء. دونك اش يعطيكم هي x plus y plus z plus 1 demi xy plus غندير لا ديستريبيسيون ديال 1 demi zx plus 1 demi zy plus 1 demi xyz. دونك غنمشي نقارن هذا الريزولتا الثانيه الريزولتا الاولى والريزولتا الثانيه. لاحظوا معايا بان شنو حسبنا اكس ايطوال y ايطوال زد ولقيت بان هي فالور. اذا ميم حسبت هذه ولقيت هذه فالور. لاحظوا معايا بان اكس بلس y بلس زد اكس بلس y بلس زد plus 1 demi yz plus 1 demi yz. علاش؟ لان البرودوي اي كوميتاتيف اي لا سوم اي كوميتاتيف. دونك راه هادو سون ايكو. اي دو ميم غنلقى بان 1 demi xy راه كاينه، يا 1 demi xz كاينه، يا 1 كار xyz راه كاينه. دونك اشنو كنستنتجو بان x ايطوال y ايطوال z ايكال x ايطوال y ايطوال z. donc x étoile y entre parenthèses étoile z égale à x étoile y parenthèse étoile z. C'est-à-dire que quoi? Que étoile est associative. Bon, هذا بالنسبه للبوان الاولى. البوان الثاني كيقول لك ديمونطري بان لي كوميتاتيف. دونك باش نرجعوا لا كوميتاتيفيتي خاصنا ديمونطري بور tout x y appartient à e x étoile y égale à y étoile x. دونك شنو غنقول لا دوزيام بوان؟ Donc, soit toujours, toujours R, soit xy appartient à R. On a x étoile y, par définition, c'est x plus y plus 1 demi xy. On a la loi, la définition de la loi. Mais la somme R elle est commutative. Donc, on dit la commutativité de les deux éléments. Et de même le produit, donc là, quand R menu de produit, il est commutatif. Donc, on dit y plus x plus 1 demi yx. Donc هاني لقيت بان هذه هي y وهذه الا طبقنا على لا لوا. لاحظوا معايا الا درت y ايطوال x y ايطوال x شنو غنلقى؟ y plus x plus 1 demi yx. دونك هذه شنو هي؟ هذه ما هي الا y ايطوال x. دونك انطلقت من x ايطوال y ولقيت y ايطوال x. دونك راهي سونتيغو. يعني هاد لا ميثود هذه ماشي بالضروره دائما تكون خدامه. كاينين ميثود اخرى اللي استعملنا في لاسوسياتيفيتي. يعني غنطلق من x ايطوال y ايطوال z ولا x ايطوال y وغنلقى ريزولتا وغنمشي نحسب y ايطوال x غنلقى ريزولتا وغنقارن بيناتهم. الا كانوا سون لي ميم غنقول يساوي بان هو اي كوميتاتيف. مفهوم؟ دونك بالنسبه لدونك رومارك دونك كوم كونكلوزيون étoile est commutative. D'abord, غنمشيو لا دوزيام كيستيون. قال لك لا دوزيام ليسون مونطري كو étoile est admis un élément neutre. باش نديمونطري étoile admis un élément neutre غنخدمو توجور حنا خدامين في R soit x appartient à R. غتقول لي on a quoi? On a x étoile E égale à x. On a la définition de l'élément neutre. On dit que E est un élément neutre de étoile si seulement si pour tout x appartient à E, x étoile E est égal à x. Donc x étoile E غنمشي نحسبها par la loi اللي هي x plus E plus 1 demi xe اللي هي x. Bon, donc من بعد نسامبليفي باغ اكس. علاش درت سامبليفيكاسيون باغ اكس؟ لان عندي انا ار ميني دو لا لوا بلس هذه ان ماغما ولا هذا ان ماغما. دونك سيتادير كو هاد بلس هذا اللي ريغولي واذا كان ريغولي عندي الحق نسامبليفي. هاد لا سامبليفيكاسيون راه باغ لا لوا بلس ماشي باغ لا لوا برودوي. لان اذا كان باغ لا لوا برودوي غنحط لا كونديسيون كل داك اليمون يكون ديفيرون دو زيرو. مزيان.
Donc, c'est équivalent à dire que un factorisé par E, il y a 1 demi plus 1 demi x égale à 0. Donc, ça implique que E égale à 0 ou bien x égale à moins 2. Là, x égale à moins 2. Là, supposons que x sera quelconque machine fixe. ولقيت بان x راه لا فالور ديالها اللي فيكس دونك امبوسيبل اش كيبقى لي e égale à 0 donc cela implique que e égale à 0 d'où élément neutre pour étoile تقول لي e égale à 0 تفقين هذا بالنسبه لي éléments neutres من بعد في la question suivante يقول لي déterminer les éléments symétriques par étoile donc هذه les propriétés كاملين درناهم في الفيديو اللي قبل درنا واحد الفيديو خصصته بالضبط لاسوسياتيفيتي لا كوميتاتيفيتي ومن بعد درت واحد الفيديو خاص لي زيليمون نوتر فيديو خاص درنا قلنا هي درنا لا ديفينيسيون ولا لقينا بان كاين اليمون نوتر ولقينا هو او ايكال à 0 دابا لا كيستيون 3 قال لك ديتيرميني لي زيليمون سيميتريك شنو غنديمونطري دابا لي زيليمون سيميتريك par la loi étoile donc la question 3 soit toujours نخدمي toujours R soit x appartient à R تقول لي on a quoi on a x étoile x prime on a supposé ou x prime égale à e وشكون هي لا فالور ديالو هي 0 دونك هذا ايكيفالون ا دير بالنسبه للاليمون نوتر نورمالمون راني يلاه تذكرها درت اكس ايطوال او ايكالا اكس وما مشيتش لان نورمالمون خاصني ندير تا ايطوال اكس يكون ايكالا اكس هذه ما استعملتهاش لان ايطوال راه ديمونطريتو بانها كوميتاتيف وقلنا في الفيديو قبل الا كان كوميتاتيف يعني يكفي نبقى نديمونطري غير وحده فيهم داكشي اللي درت بالضبط متفقين لان غير نسيت هاد الغرمات ما قلتهاش قبل Et de même, بالنسبة للاسوسياتيفيتي هاد لاسوسياتيفيتي عندي ايطوال اللي كوميتاتيف يعني يكفي نستعمل غير وحده فيهم ونلقى اكس بريم دونك سولا ايكيفالون ندير كوا سولا ايكيفالون غنستعمل لا لوا ديالي اللي هي اكس بلس اكس بريم بلس ان دومي اكس اكس بريم ايكالا زيرو من بعد شنو غندير دونك هي هذيك من بعد شنو غندير غنسامبليفي ولا غندير غنبي اكس جهه اخرى غيعطيكم هي اكس بريم فاكتوريزي بها هي ان دومي بلس un demi x égale à moins x. Dites x de l'autre côté. Donc, ça va être comme x prime égale à moins x sur 2 plus x. On va dire moins 2 ici. On va حسبوها الجبده غتلقاوها دايره صحيحه حسبوها غتلقاوها هي لي فري دونك ها هي اكس بريم هي دونك هاد اكس بريم هما لي زيليمون سيميتريك ديال اكس ولكن اللي لاحظنا بان هنا في المقام شنو عندي 2 بلس اكس donc x هذا يعوضو بموان 2 عندكم موان 2 appartient à R donc هاد موان 2 غنطيحو في 2 بلس موان 2 اللي هي 0 امبوسيبل دونك اش كنلاحظو بان موان 2 ما عندوش لو سيميتريك c'est-à-dire que les éléments symétriques par la loi étoile définie sur R sont R sauf moins 2 donc je suis donc les éléments symétriques de la loi étoile et R محرومه من موان 2 مفهوم دونك ها هي التيرم جينيرال ديال لي سيميتري دونك الا كنت دابا مثلا نحسب لي السيميتري ديال 3 اشنو غادير غادي نمشي ندير 3 بريم ايكال كوا موان 2 فوا 3 اللي هي موان 6 موان 6 sur 2 plus 3 اللي هي 5 دونك غاديك هي موان 6 sur 5 دونك لو سيميتري ديال 3 هي موان 6 sur 5 غنديرو شحال لاحظوا معايا قلنا بان 3 بريم حسبنا لو سيميتري ديالها شنو لقينا قلنا هي موان 6 sur combien 2 plus 3 اللي هي 5 دونك غنمشي نحسب مثلا دابا 3 ايطوال 3 بريم نورمالمون شنو خاصني نلقى 0 علاش لان لا ديفينيسيون ديال ليمون سيميتريك وشكون هو 0 دونك هي 3 ايطوال و 3 بريم هي قلنا موان 6 sur 5 دونك غنستعمل لا لوا ديالي اللي هي 3 بلس موان 6 sur 5 بلس 1 دومي فوا 3 فوا هادي راه 3 اتونسيون فوا موان 6 sur 5 فهمتوا شنو درت انا شنو حسبت هاد موان هاد لا لوا استعملت لا لوا ديال 3 ايطوال موان 6 sur 5 باش يعطيكم هي 3 بلس موان 6 sur 5 فوا 1 دومي فوا 3 فوا موان 6 sur 5 من بعد غندير لا سامبليفيكاسيون اللي كاينه دونك غيكون ايكال كوا دونك هي 3 دونك هي وي هي 3 دونك غيكون هي 3 بلس موان 6 sur 5 بلس هنا سامبليفيكاسيون كاينه غادي يجي 2 مع 2 غيبقى لك هنا واحد 3 غتبقى لك هنا واحد موان 3 موان 3 فوا 3 غيبقى لك موان 9 دونك سي موان 9 sur 5 من بعد غندير واحد التيرم جينيرال هو 5 اش غيبقى لك هنا 5 فوا 3 غيعطيك هي 15
Donc 15 moins 6 moins 9 اللي هي moins 15 اللي هي 0. Donc 15 moins 15 0. اشنو لقينا؟ لقينا بان لو سيميتري فعلا ديال اش ديال 3 par la loi étoile اللي هي moins 6 sur 5 فيريفينا لقينا 0. Donc il est vrai. Donc بالنسبه la question suivante, je vais vous la question suivante, vous allez déterminer le symétrie ou vous allez montrer que le symétrie de l'âge est moins 1 et 2 et le symétrie de 2 est moins 1. Donc la même chose. Donc je vais bon. Je vais dire moins 1 prime. Moins 1 prime par la loi, je vais comme il y a moins 2 fois moins 1 sur 2 plus moins 1. Je vais dire que x est la valeur de la ligne moins 1, c'est normalement 2. Donc moins 2 fois moins 1, a été combien? 2. Ou 2 plus moins 1, donc a été combien? 2. Ça y est. Donc il est simple. Donc le même, je vais démontrer bien la symétrie de 2 et au moins 1. Donc c'est 2 prime, à quoi est égal 2 prime, a été combien? Moins 2 fois 2 sur 2 plus 2. Il y a moins 4 sur 4, il y a moins 1, donc le 2 est le résultat. Maintenant, la question suivante, on va déduire la symétrie de 2 étoiles moins 1. Là, déjà, dans la propriété à la vidéo de ton, la propriété de la composée de deux éléments par la loi étoile. La symétrie de l'eau, il a dit A et B appartiennent à E, donc A étoile B, tout symétrie par définition, il y a B prime étoile A prime. Donc, il dit, toujours vrai. Il est vrai, il a qu'un ensemble monoidal étoile, il y a un monoïde, il y a un monoïde ou un ensemble monoidal de composition interne et admis un élément neutre, non plus que ça, il est associatif. Donc il a qu'un des éléments qui sont les conditions qui sont vérifiées, donc on a des propriétés. Donc je vais déterminer la symétrie de 2 étoiles moins 1. بمعنى آخر حسب لي 2 étoiles moins 1 2 prime. ولكن باش تعمل هذه البروبريتي خاصك ديمونطري بان كاين لي كونديسيون راه كاينين. علاش؟ لان راه هاد الاطوال قلنا بان هذا ماغما، يعني هذا انسامبل ميليو دي فوا دو كومبوزيسيون انترن، وديمونطرينا بان لي اسوسياتيف، وديمونطرينا بان لي مون نوتر، دونك لي كونديسيون كاينين، دونك من ديال الحق نستعملها. دونك اش يعطيكم؟ يعطيكم هي موان 1 بريم ايطوال موان 2 بريم. دونك لا السؤال ديالي شنو هو موان 1 بريم؟ لاحظوا معايا مثلا الا قلت لكم شنو هو، الا خدينا ار ميليو ديال لوا بلس وكليك عطيني شنو هو لو سيميتري ار بلس ديال 2، غتقول لي هي موان 2. والا قلت لك شنو هو لو سيميتري ديال ديك موان 2 غتقول لي هو 2. دونك لقينا هنا بان لو سيميتري ديال اش؟ لو سيميتري ديال موان 1 هو 2، ولقينا بان لو سيميتري ديال 2 هي موان 1. اي دو ميم يعني لو سيميتري ديال موان 1 هو 2 اي لو سيميتري ديال 2 هو موان 1. دونك اشنو غندير؟ غنعوض موان 1 بلا فالور ديالها اللي هي 2، وغنمشي نعوض 2 بلا فالور ديالها اللي هي موان 1. دونك اش غنديرو؟ موان 1 هي 2 étoile 2 et prime غيعطيكم هي موان 1، اذا هي 2 étoile موان 1. متفقين؟ هذا بالنسبه لاش بالنسبه لا بروبريتي ديال لا كومبوزي ou bien la composée ديال deux éléments كاينين في eux. Donc la dernière question je peux gagner là c'est de déterminer les éléments réguliers par étoile. يعني la dernière propriété اللي درنا اشنو غنقولوا؟ cinquièmement ولا sixièmement اشنو غنقولوا؟ soit A appartient à R et X et Y appartiennent à R toujours. Donc là بما بانها الا كنقول soit راه هذا quelconque ماشي كفيكس. Donc soit A appartient à R et XY appartient à R. يعني pour tout A appartient à R et pour tout XY appartient à R. هادشي اللي غنكتب راه هي فغي. دونك اشنو غنكتبوا؟ A étoile X égale à A étoile Y. خاصني نلقى بان X égale à Y. وما غنستعملش لا بروبريتي سويفون. علاش؟ لان X étoile A égale à Y étoile implique X égale à Y. علاش؟ لان راه étoile اللي كوميتاتيف. دونك il suffit de montrer هاد l'application. دونك اش غنطلقوا؟ شنو هي A étoile X؟ هي A plus X plus 1 demi AX. de même شنو هي A étoile Y؟ هي A plus Y plus 1 demi AY. donc cela implique quoi? donc عندي الحق نسامبليفي. علاش عندي الحق نسامبليفي؟ لان R ملي plus il est régulier. donc غيبقى لي X plus نديرو فاكتوريزاسيون ديال 1 plus 1 demi A égale à Y facteur de 1 plus 1 demi A. donc ممكن ندير شنو غندير دابا؟ donc X
facteur de quoi? De 2 plus a sur 2. هادشي كامل يمبليك y 2 plus a sur 2. دابا لا كيسيون ديالي واش ما عندي الحق نسامبليفي باغ لا دوز إليمون؟ ما عنديش الحق. علاش؟ لان حنا خدامين دابا في البرودوي. في الاول كنا خدامين بلا سون، والبرودوي ماشي تو لي زيليمون سون ريغوليي، يعني صوف زيرو، يعني العدد الوحيد اللي ماشي منتظم في ار هو زيرو. اذا خاص هذا يكون ديفيرون دو زيرو، وباش يكون هذا ديفيرون دو زيرو خاص تكون ان ديفيرون دو موان دو، لان دو بلس موان دو هي زيرو. دونك هاد لي زيليمون هادو سون ريغوليي صوف عاوتاني موان دو. C'est-à-dire que cela implique que x égale à y à condition que a est différent de moins 2. يعني شنو غنكتب في la ligne suivante؟ يعني les éléments réguliers sur l'ensemble R étoile sont R sauf moins 2. تبقين من بعد ان شاء الله غندخلوا فاش في لومورفيزم. الفيديو الجاي ان شاء الله غندخلوا في اللومورفيزم. تبقين معاكم.